متابعة الحمل ضرورية جدا، سواء في أول طفل أو في الطفل ال 12. ليه بقى؟ في أول طفل بيقولوا كتير من السيدات تقول لا هنستنى لما نكمل 3 شهور ومعرفش ايه. ده أكبر خطأ. ليه؟ المفروض متابعة الحمل من أول يوم من حدوث الحمل، لأن متابعة الحمل في بعض التعليمات وبعض الأكلات الممنوعة وبعض التعليمات اللي المفروض تمشي عليها الست. فالتشخيص مهم جدا جدا، أهم من العلاج. زائد إن في علاجات معينة بنديها في أول 3 شهور من أول تكوين الطفل، علاجات بتساعد على تكوين الطفل تكوين سليم، وعلاجات بتساعد على تكوين خلايا المخ، ودي بقينا نديها برضو في أول 3 شهور. مهم جدا. المتابعة هتكون ازاي؟ اول ما تحس انها حامل، سواء في اول طفل ولا في الثاني ولا في الثالث ولا في العاشر حتى، لازم تتوجه للطبيب. هتقول الطبيب طبعا هيشوف وهيدي تعليمات، يعني مثلا بعض الحاجات اللي المفروض ما تاكلهاش، تكون مصنعه، لانشون، بسطرمه، هوت دوج، مفروم جاهز، همبرجر، لان يعني في بعض التحاليل تبين لي اذا في عندها فيروس معين او ميكروب معين موجود في اللحوم اللي مش مستويه قوي، ممكن يمر عبر الجلد. وانا لو قطعت لحمه برضه البس جوانتي لغايه ما اتاكد ان مفيش اي ميكروبات دخلت لي في جسمي. بمعنى في اول الحمل بنعمل تحاليل مهمه جدا، اللي هي الفصيله الRH، بنعمل للتوكسوبلازما والسيتوميجالو فيروس، بعض الفيروسات وبعض الميكروبات، لأن دول بيمروا عبر البشيمة للطفل. فأول حدوث الحمل تتوجه للطبيب، لأن ده هيقول تعليمات للأكل اللي هو في أول 3 شهور المفروض ممنوع، يكون مصنعة، وقلنا اللانشون والحاجات الألوانات والمواد الحافظة اللي في المعلبات والكلام. مهم جدا برضو انها هتاخد الاوميجا 3 اللي بيدخل في تكوين مخ البيبي. واذا في غثيان بقى او حاجه بندي علاج. متابعه الحمل ضروريه جدا اول 3 شهور، وبعد كده بتيجي كل 3 اسابيع لغايه السابع، بتيجي كل اسبوعين، والثامن كل اسبوعين، والتاسع كل اسبوع. اذا حصل اي حاجه تتوجه للطبيب، علشان مهم جدا المتابعة المستمرة الجيدة. وتابعوني لمزيد من فيديوهاتي ومقالاتي، تابعوني على موقع رعاية من 24/7.